شنو السبب اللي خلى السبيطار ما يتجاوبش وما يعطيش استخراج المعلومات، مع العلم خارجة من المحكمة؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير داخل المغرب وخارج المغرب. كنشكركم الإخوان، وكنشكر اللي التحقوا بالقناة، وكنشكر الإخوان اللي معايا دائما. كنقول لكم القناة قناتكم قبل ما تكون القناة ديالي، وشكرا لكم على التفاعل مع القناة وعلى الكومنتيرات الزوينات اللي كتخليو في حقي. خوتي، كما شفنا كنا البارح المنبر شوف تيفي اللي شاد القضية ديال امي فاطمة، ناديه اللي دارت live اللي كتاكد بان العون القضائي طلب من المستشفى تاريخ الولادة ديال امي فاطمة. يعني كما شفتوا، انني اللي ما شافش انني انا طلعت وسالت ناديه، وكنشكرها من هذا المنبر اللي جاوبتني على هاد الاسئلة اللي سولتها، اللي ولينا كنسمعوا بان القضية عارفين بان صفاء وهناء ماشي بنات ام فاطمة، يعني ازيد من شهر هادي. كما قالت هي ما نقدرش نخرج بواحد المعلومة اللي ما مأكداش منها. في نظركم اخوتي، غادي نقول لكم النظر ديالي، ولكن كيهموني الاراء ديالكم، خليوها ليا في ال commentaire، كيهموني وكيهموني بزاف اخوتي. في نظركم علاش مع العلم ان العون القضائي هو اللي طلب من المستشفى انهم يعطيهم سجل التاريخ ديال الولادة ديال امي فاطمة، ما بغاوش يجاوبوهم؟ علاش اخوتي؟ هنا كنقول لكم يعني صفاء وهناء غادي نعطي لكم 99% بنات امي فاطمة، وإلا ما كانت صفاء وهناء يعني بنات ام فاطمة مربينهم ناس اللي يدهم طويلة وطويلة في المخزن، لان هادشي باين. ما غاديش يجيو وغادي تلفونا. انا ما كنكذبش المنبر وناديه، وما كنكذبش مول القاصح، وما كنكذبش زهره البجعديه، ما كنكذبهمش، لانهم كما جاتهم المعلومة بانهم عيطوا عليهم وانهم بان راه صفاء وهناء ماشي بناتها، ومشاو وشافوا كما كيقولوا انهم وجرت عليهم اللي كيقولوا مربيها شيخه، وانهم على اللسان ديالهم اخوتي. هنا كنقول لكم غير بغاو يتلفوا القضية ديال امي فاطمة، وكونوا متاكدين منها اخوتي. وغادي يجي واحد النهار، يعني الحلقة المفقودة اللي باقيين ما عرفناهاش، وغادي يجي واحد النهار وغتقولوا قناة عالم بنت الشعب قالتها. كونوا متاكدين اخوتي بان القضية ديالت ان بنات امي فاطمة وحده مربيه هنا وحده مربيه هنا، واللي خارجه وكتهضر، يعني اللي وحده خارجه طالعه في القناة ديال الاحسان العمومي، اللي طالعه وكتقول انا اللي مشيت وجات داك الحاج والحاجة، انا راه ماشي مع مول القاصح مثلا، ولا ضده ولا معاها ولا ضدها، انا مع الراي ديالي. يعني كنقولها لكم اخوتي على الراي ديالي. يعني طلعت وحده اللي كتقول بانني انا اللي مشيت معاهم، وانا اللي عارفه، وانني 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 مشيت وجرت علينا وكانت معانا وحده، يعني كتقصد زهره البجعديه، يعني فاس، يعني بلا ما تبقى تدير، وانها كتهضر، يعني كتهضر مع مول القاصح، وانها وانها وانها. هادشي كله خوتي يعني غير لعب، غير لعب باش يدوخونا على القضية ديال امي فاطمة. حنا ما عرفناش شكون اللي كيلعب هاد اللعب اللي تيدوخو فينا على القضية ديال امي فاطمة. القضية ديال امي فاطمة كنقول لكم وكنعاودها لكم، فيها ايادي وايادي طويلة في المخزن اخوتي، للسبب انهم ما بغاوش يعطيوهم تاريخ الولادة. غادي نجاوب اخوتي، يعني هاد القضية خليناها غنجاوب امي فاطمة، هي مسكينه على نيتها، ولكن ماشي ذنبك امي فاطمة اللي وليتي نسيتي بناتك. الذنب على اصحاب القنوات اللي تلفوك وتلفوها. وشفتوها اخوتي، ما بقاش كتذكر بناتها، ولات كتذكر عاونوني خوتي، عاونوني خوتي، بغيت الدار خوتي. هادشي يعني هاد الكلام اللي كيقولوا لها هي اللي كتقول. راكم عارفين امي فاطمة على قد عقلها، اللي كيتقال ليها هي اللي كتقول، ما بقاش كتذكر بناتها للاسف. ان هادشي كامل وسمعنا بان المحسنه غادي تبقى تهضر وغتبدا تهضر، غادي تبقى تساعدها عفوا، وغتساعدها في الخفاء. هادشي اللي بغينا حنا غادي نشوفو، واخا راه انني عارفه impossible انهم غادي يساعدوها وغادي يساعدوها في الخفاء. وانا كنقولها لكم اخوتي وبيناتنا الايام. غادي نعقب، يعني خلينا هاد القضية وغادي نجي غادي نجاوب داك بوبي اللي مطلوق، اللي طلقاه صاحبه القناة، اللي كيتهجم على المتتبعين واللي كيقولوا لي اش من علاقة اللي عندك بيه، واش من عداوة اللي عندك بيه. تنقول لكم ما عندي حتى عداوة، ولكن كنشوفوا اشنو كيكتب في الكومونتيرات. وملي كنكون طالعه كيقول ليها لصاحبه المنبر قطعي عليها، واللي يعني بعد يومين هادي او 3 ايام اللي دارت ال live وطلعت واحد الاخت واللي قالت ليه علاش كتقول اوباش، وقال ليها وهضرت، يعني ماشي صاحبه المنبر ديال الاحسان العمومي، وحده اخرى، هذيك الاخرى اللي طالقاهم. المهم راه طالقه على هذوك الكلاب كاملين تاوعها، هي كدير راسها high class انها ما كتخسرش الهضرة وانها وانها وانها، ولكن داكشي اللي كتبغي تقول كتقولهم لدوك الكلاب القرنه اللي دايرين بها، هما اللي كيخرجوا لانهم ما عندهمش الوجه اللي علاش يحشموا عليه. هي كدير راسها بانها هي مزيانه، ما كتبغيش تبين لانها هي شاريه لهم القنوات وانها هي كتعاونهم وتتصيفط لهم الشوكولات. وحنا كنشوفوا كلشي في الكومونتيرات وعارفين كلشي اللي كيروج، راه ما كنبقاوش نتصنتوا حنا في ال live، كنشوفوا الكتبة اللي كتكتب. غادي نجاوبك بوبي، النيت اللي سموك بوبي، والله الا تستاهل هاد الكلمة بوبي، لانك قلتي ليها هاديك ما نجاوبهاش لانها راه مع عالم بنت الشعب. على عالم بنت الشعب معايا في الحالة المدنية، هاديك متتبعه، عرفوني هادوك المتتبعين، عرفوني على الطريق ديالكم نتوما، ولكن ما صابوكمش مصداقيين، ما صابوش فيكم المصداقية، ما بقاوش متبعينكم. ولكن انت باش تقول ليها هاديك ما نهضرش معاها راه مع عالم بنت الشعب، اشنو دارت لك عالم بنت الشعب؟ بغيت غير نعرف. وترجل شي شوية، ترجل شي شوية في كلامك، ترجل شي شوية في كلامك. كثرتي الهضرة مع العيالات وليتي كتهضر بهضره العيالات. كنشوفوا غير في ال commentaire تكتب ويلي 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 ويلي، داخلين معنا غير المنافقين وداخلين معنا غير الشلاهبيه. هادي ويلي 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 ويلي، انا بعدا ما نقدرش نكتبها في ال commentaire، انا مراة وما نقدرش نكتبها. ولكن انت كثرتي الهضرة مع العيالات ووليتي بحالك بحال العيالات، هضرتك بحالك بحال العيالات. ترجل شي شوية، لانك انت ما تقدرش تدخل شي قناة ديال الرجال، ما تقدرش، انت تابع غير العيالات من عند هادي لعند هادي. ونعطيك واحد الكلمة، يعني واحد الكلمة اللي قلتي والله بعدا الوجه اللي اش غادي نقول لك، غادي نقول لك الله يعطيك العز، اما الدل راك فيه، اللي هزت القطة ديالتها المشه وقلتي لها جوجيني بها. عباد الله، واش انت كتسمي راسك راجل اللي كتقول ليها جوجيني بالقطه ديالك باش تمشي لاوروبا؟ حتى لهذا المستوى تحط راسك وتكتب ال commentaire. اننا راه حنا كنشوفوك شنو كتكتب في ال commentaire، وتقول اوباش، وتقول لامي فاطمة الزمر، وتقول سميتو، راك ما راجلش، ما راجلش. كتهضرش لك على الرجولة اللي ديك المرة كتهضر على الرجولة، خلي الرجولة، ولكن الرجولة تكون بالفم وتكون باللسان ديال الرجولة. هضر، كتب بالرجوله، ماشي تكتب. ويلي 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 ويلي، داخلين معنا على المنافقين والشلابيه. راه ما كاين المنافق والشلاهبي قدكم نتوما للمنافقين والشلاهبيه والكذابه على المتتبعين، عارفين الحقيقة وعارفين كل شيء وكتستحمروا في المتتبعين. عري على دراعك شي. حنايا الا كنا دايرين هاد القنوات راه دايرينها غير فوق الشبعه، راه ماشي كنحط لك فيديو يوميا، راه تنخدمو وكنجيو عاد مرة مرة كنحطو فيديو. اما انت من الفيديو ال live، من ال live الفيديو، خالتي امي سلمت عليك، خالتي عمتي، وحتى من المشا قلتي لها جوجينا بالمشا. ويلي حشومه وعيب وعار، والله الا ما خليتيش يعني هادي انا بعدا ما خليتي ليا ما نقول فيها، والله تحشمت باش تقول بهاد الكلمة ولو في ال commentaire. ترجل شي شوية في كلامك، ترجل شي شوية في كلامك، لان كلامك كثرتي الكلام مع العيالات، وليتي كتهضر باللسان ديال العيالات، وليتي بحالك بحال العيالات. ولا قالوا عليك بوبي بوبي، لانهم كيجيبوا المعلومة وكيلوحوا لك العظم تكدد فيه. كنهضر عليك، احترم المتتبعين، المتتبعين ما دياولي ما دياولك، حتى انا كيجيو يدخلوا عندي ودخلوا عندي من عندكم وشتموني وعايروني وقالوا لي خرجي الحاجة والحاج وماذا قالوا، ولكن ما عمرني سبيتهم وما عمرني ما عايرتهم. وانتم غير المتتبعين كتسبوا في المتتبعين، لان المتتبعين بقى فيهم الحال، هما كيهضروا كيدخلوا عندكم كاملين، يعني متبعين كل واحد متبعينه، ولكن باش تقول عليهم الاوباش وتقول عليهم بزاف ديال الحوايج وتقول الزمر لامي فاطمة ما عجبهمش الحال. ولكن انت ما رضيتيش وتقول لها هذيك راه مع عالم بنت الشعب، انا معايا في الحالة المدنية راه متتبعه هذيك. ما كترضاوش بالمتتبعين، وتحدى شي واحد فيكم، اتحداكم طلعوا المتتبعين يهضروا، طلقوا التليفون، النمرة التليفون وطلعوا كل شيء. حنا راه عارفين واش كيطلع بوبي ويتبعوا واش قال الريكس، وتبعوا بوبي وتبعوا الاخرى وتبعوا ها بيناتكم اللي كتهضروا كديروا 4 سوايع، 4 سوايع و5 سوايع نمشي بها انا من اسبانيا حتى للمغرب، وانتم يا ال live كامل شنو فيه؟ هذا طالع هذا هابط، هذا طالع هذا هابط، كتجبدوا الكليكه تاعتكم، كتجبدوا المشاكل تاعكم وبنتوا على حقيقتكم بانكم كليكه، قلتوا على اللسان ديالكم بانكم راكم في الخاص وانكم كتشريو لبعضياتكم، شي تيصيفط الشوكولات، شي اللي من هنا تيصيفط الشوكولات، شي اللي كتشريو في المشاهدة وتشريو في المشتركين وعاونوك في القناة وصافي، وخرجوك الكلب ديالهم كتنبح على المتتبعين. المتتبعين خليهم عليك في التيقار. الا مثلا بغات تهضر معايا انا، هضر معايا انا، هضر معايا انا، ما تهضرش مع المتتبعين. المتتبعين هذاك غير متتبع، يعني معاك ومع الاخر مع الاخر مع الاخر، هو حر في الراي ديالو. متتبعين حرين في الراي ديالهم، لان ما صابوش فيكم المصداقية. هادوك عرفوني على طريق ديالكم نتوما، علاش عرفوني، ولكن ما صابوش فيكم المصداقية. منهم عداد كتير ولا كتقولوا كيدخلوا عندكم بنادم، راه حنا عارفين كاينه الشرايه، شرايه ال like وشرايه dislike وشرايه المشاهدة وشرايه كلشي، عارفينها. المهم اخوتي نخليكم الى فيديو لاحق ان شاء.